طيب هنبدا بقى ان شاء الله نكمل مع الايه البالبيشن. البالبيشن بنعلق على 3 حاجات. باي ذا واي انت لو شايف ان انا طولت قعدت نص ساعه في الانسبكشن انا هطول في الفيديوهات براحتي عشان انا هناك هروح الحلقه مش عاوز اشرح حاجه خالص. فما تقولش بقى الفيديو طويل وانت طويل ليه وانا الفيديوهات بتبقى اقصر من كده. انا بشرح لك كل تفصيله وكل حاجه، يعني انا عاوز اروح هناك يبقى كل همك ان انت تطبق بايدك على الحاله، تبقى عارف كل المعلومات. هتسالني هجاوبك مش هجاوب، بس انا مش عاوز اشرح حاجه خالص هناك واحنا موجودين هناك. انا عاوز كل حاجه تبقى موجوده معاك. هنروح هناك يلا هنعمل انسبكشن احنا شرحناه في نص ساعه ده يا باشا. يلا نعمل انسبكشن مش هياخد مني دقيقتين ولا حاجه. يبقى احنا اول حاجه اتكلمنا عن ايه الانسبكشن بكل التفاصيل. هنخش دلوقتي على البروبيشن. برضو انا هرجع تاني اكد، عاوز اشرح براحتي، عاوز تسرع الفيديو، عاوز تقسمه على كذا يوم براحتك، بس عشان انا عاوز اخلص كل الموجود هنا عشان الايام اللي هناك دي ننجز فيها على طول على الحاجه. طيب اول حاجه البروبيشن معلق على 3 حاجات. فاكر في الانسبكشن كنا بنعلق على ايه؟ اس ام اس تي بي بلس، اس ام اس تي بي بلس. طيب البروبيشن بنعلق على 5 حاجات. تي تزييق تمدد. تزييق اللي هو الميزيس، وخلاص عرفنا يعني ايه ميزيس اصلا، وعرفنا هنلاقي الميزيس عندنا ولا لا، وامتى نلاقيها وامتى ما نلاقيهاش، واللي هي لو ما بتتعملش عرفت. انا كنت بشرح لك ليه في الاول حته الازمه. طيب والتمدد اللي هي الاكسبانشن اللي هي اصلا انا اوريدي شرحتها لك لما قلت لك في البالبيشن لما تعلق على الموفمنت ممكن تحط ايدك وتعلق على الاكسبانشن كمان. انت بتعلق ما هي الاكسبانشن دي التمدد ده مع الموفمنت اصلا، تمام؟ فده اصلا كمان يعتبر شرحناه، والتزييق دي اللي هنشرحها. طيب اول تي معانا وبسم الله الرحمن الرحيم دي تراكيه، يعني اللي احنا لسه شارحينها اصلا هنعيدها تاني. طيب فممكن السؤال يكون عندك في الامتحان انسبكشن للتراكيه، ممكن السؤال يقول لك اكزامن التراكيه، بالبيت التراكيه، بالبيت هتعمل بالبيشن بس. فانت من الاخر اي سؤال يجي لك انسبكشن بالبيشن اعمل اكزامينشن للتراكيه كلها اللي هي نص صفحه اللي انا كاتبها لك بتاعت التراكيه، اعملهم كلهم. تمام. قال لك ايه؟ اعمل لي بالبيشن للتراكيه او اكزامن الايه التراكيه. تمام. طيب انت عرفت طبعا ايه التراكيه. التراكيه دي العيان نايم والدكتور قاصد ينيمه، قال له نام بعد اذنك وانت دخلت. اعمل لي اكزامينشن كده للتراكيه. هو واحد فيكم داخل حضر يا دكتور سهله جدا. ماشي؟ ماشي مش عارف ايه. تمام. دكتور التراكيه شيفتد ونورمال. اقول لحضرتك ايه اسباب الشيفتد وايه اسباب اللي يعملها شيفتنج؟ حاجه تكون زقها وحاجه تكون شدها، شد كولابسو فايبروزس والزق بالمونري. اتفضل يا حبيبي. هتلاقي الدكتور عامل كده. اتفضل. صفر او مش صفر، هيديك نص الدرجه. ليه؟ عشان انت ما قلتش للعيان قوم اقعد. شوف انا عايز بعملها عشان ما تنساهاش. التراكيه بتعمل لها اكزامينشن مع عيان قاعد. الدكتور قاصد ده نايم العيان عشان يشوفك هتقول له قوم اقعد ولا لا. هو ده كل، شوف ده كل التكنيك اللي الدكتور حافظه منك. الدكتور عارف ان انت هتحط صباعك كده وعارف ان هي سنترال وعارف ان انت حافظ كل ده، بس الدكتور عايز يشوفك انت هتقول له اقعد ولا ما تقعدش. خلي بالك انا نويتك عشان لو غفلت ما تجيش تقول مرام قلبي. طيب خلاص دخلت لقيت العيان قاعد اعمل لي اكزامينشن للتراكيه. حاضر يا دكتور. عرفت نفسك وطبعا لازم تعرف نفسك والكلام ده بيدي عنك امبريشن كويس، تاخد درجه درجتين كده ولو انت شيك يعني. طيب بعد اذنك قوم اقعد. تمام. قعدت. اول حاجه الانسبكشن نيوتراليز ساين، هتحط ايدك نفس اللي احنا عملناه من شويه بالبيشن. تدخل صباعك. خلي بالك ما انت بتدخل صباعك وانت يعني هو يعني مثلا انت دخلته كده، دخلته هنا كده، ما تجيش بقى وانت بتدخله الناحيه الثانيه تقلبه لي كده وتدخلوه بالعرض. لا هو لا هتدخله في المره دي وتدخله في المره الثانيه. يعني انت المره الاولانيه مثلا دخلت صباعك كده، خلاص هتشيله المره الثانيه دخله كده زيه يعني اهو واهو. اهو. تمام. حتى كمان مثلا حتى كمان من كتر الرخامه يقول لك لو انت دخلت كده، شايف ضفرك فين؟ ضفرك بره اهو. الناحيه الثانيه تقلب ضفرك كده، فاهم؟ تخلي برضه ضفرك بره. حتى بص حتى ممكن الرخامه يعني دي اصلا الاصح برضه ان انت وانت بتدخل دخلت صباعك كده مره، بص تروح جاي قالب وتخلي ضفرك بره وتدخل من الناحيه الثانيه كده. طب واحد تاني هيدخل بالعرض، خلاص ماشي بالعرض اهو برضه، وهنا برضه كده بالعرض. تمام. انا اول حاجه عملت بروبيشن، حطيت هنا وشفت هي شيفتد ولا نون شيفتد، وانا كاتب لك الايه الاسباب. طيب عندك في حاله الازمه يبقى سنترال، هو انا قلت لك حاجه زقها وحاجه شدها. في حالات الازمه او السي او بي دي هل في حاجه زقه او حاجه؟ مفيش، هو واحد بس صدره مليان شويه هواء، فبس مليان بايلاترال سيمتريكال. في الازمه الاثنين مليانين، مش ناحيه مليانه وناحيه مش مليانه. فالناحيه المليانه مثلا هتزق، لا انا قلت لك جسمه صدره بيبقى ضخم وبيحوش اهو، بس بايلاترال يعني الناحيه دي زي الناحيه دي، فدي ما فيش حاجه، ما فيش ناحيه فيهم هتزق الثانيه. ماشي تمام. طيب بعد كده في حاجه مهمه قوي اسمها تراكيال تاج، وفي حاجه اسمها ايه تراكيال لينس. طيب التراكيال تاج دي انت بتعمل ايه؟ التراكيال تاج دي بتبقى موجوده للناس اللي عندها ريسبيراتوري ديستريس ساينز، من كتر ما هو بياخد نفسه وعاوز بقى اللي هو ايه، عاوز ياخد نفسه جامد، التراكيه بتاعته بتتطبق.
بتطبق، عارف اللي هو انت كانك عاوز تشفط شويه هواء يعني. بص لو انت اعمل كده في ايدك كده، اشفط كده هتلاقي صوابعك بتخش كده لجوه، هو ده اللي بيحصل. دي اسمها تراكيال تج. بتلاقي التراكيه بتاعته هو بياخد نفس. بص التراكيه اهي، بص انا باخد نفس، اسمع مع بص ايدي، بص بتلاقي التراكيه هي دي اسمها تراكيال تج. ان التراكيه هو بياخد نفس عشان هو عنده ريسبيراتوري وبيستعد بكل الماسلز والنيجاتيف بريشر جوه عالي. مع كل انسبيريشن التراكيه عماله تعمل كده. طب دي انا احسها ازاي؟ تحسها ازاي التراكيه التج دي؟ بتجيب صباعينك وتقف انت ورا العيان، بس مش تعملش تخنقه بقى يعني. انت بتجيب صباعينك عاملين كده وتقف ورا العيان كأن بقى حد واقف ورايا يعني، وانا العيان اهو وهو قاعد برضه ماشي، وتحط ايدك هنا كده، تحط دول كده، وهو اللي خد نفس. هو بياخد نفس، هتلاقي ايدك دي يا اما بتخش لجوه كده مع التراكيه التج، انت حاطط ايدك كده والتراكيه وراها اهي وانا حاطط ايدي كده، تمام. هتلاقي يا اما دي بتخش جوه كده في تراكيه التج هتحسها، يا اما لا نورمال. وغالبا معظم الناس اللي هتلاقيهم محدش هيبقى عنده ريسبيراتوري ديستريس ساين وقاعد لك في الامتحان، معلش نقفل بس الحته دي. اولا العيان في الامتحان مش هيبقى عنده ريسبيراتوري ديستريس ساين اذا كان قلت لك العيان بتاع الازمه لما بيتعب بياخد الانهاليشن. فما تجيش بقى تقول لي انا هقول له ان في تراكيه التج موجوده، ولا اقول له ده في ريسبيراتوري ديستريس ساين ظاهره. ما فيش حاجه هتظهر، ظاهره غالبا على العيان، الا لو انت حالتك مهببه ومنيره والدكتور عاوز يموت الحاله في ايدك ويلبسها لك، تمام. عشان برضه ما حدش يخش يلاقي عنده ريسبيراتوري ويقول اصل مروان قال لي انا ماليش دعوه، انا مش هشوف اللي انت، انا بقول لك على غالبا اللي بيبقى موجود، بس غالبا مش هتلاقي حد عنده ريسبيراتوري ستريس ساينز، بتسيل عنها بس في النظر. عرفت يعني ايه تراكيال تج؟ تمام. فانت تحط ايدك كده تقول لهم نو تراكيال تج. طيب تراكيال لينس دي بقى مهمه. التراكيال لينس دي بنقيسها ازاي؟ بص دي كده اللي هي تفاحه ادم دي اللي هي التريكويد كارتليج، ماشي. ودي هنا كده ايه الاسترنال نوتش، تمام. المفروض المسافه دي عند اي حد فيكم هات كده 3 4 صوابع وحطهم بيجوا في المسافه دي، المفروض 3 صوابع او اكتر. اهو دي عندي كده اللي هي التريكويد اهي، تمام. وانا بحط 3 صوابع اهو، بص كده عندي، بص المسافه دي خدت 3 صوابع اهي، دي الاسترنال نوتش عند صباعي، ودي اللي هي تفاحه ادم اللي احنا بنقول عليها. حط ايدك كده اهو، انا واقف كده وعادي، هي فين بس عشان انا مش شايف. عرفت مشكلتي ان انا مش عارف مش لاقي حد اعمل عليه، تمام. اهو انت بتجيب بس 3 صوابع بتوع العيان، كل واحد بصوابعه ماشي. بتجيب 3 صوابع بتوع العيان، تعال شوف التراكيه لينس، تجيب 3 صوابع بتوع العيان وتحطهم هنا كده، وتشوف المسافه دي خدت 3 صوابع تقول له نورمال تراكيه لينس، ده الطبيعي ان هي تاخد 3 صوابع او اكتر نورمال. طيب في عيان بقى السي او بي دي، عيان البارل شيبد تشيست، ذا شورست ساين اوف بارل شيبد تشيست ان يبقى المسافه دي اقل من 3 صوابع. المسافه بتاعت التراكيه دي تبقى لزات 3 فينجرز، تحط كده تلاقي سؤال. مش انا بقول لك صدره بيبقى منفوخ كده، شايف يعني صدره منفوخ كده، هو حرفيا منفوخ كده. بص بقى لو انا صدري منفوخ كده بيبقى مغطي، بتلاقي التراكيه غطسه لجوه في الصدر، غطسانه لجوه كده، تمام. بس بتبقى سنترال مش شيفتد، هي سنترال. هتحط صباعك كده تلاقيها سنترال، تيجي تقيس المسافه دي تلاقيها صباعين، تلاقيها صباع. ودي ذا شورست ساين اوف بارل شيبد تشيست. ممكن نسال يقول لك يا ابني هو ايه الشورست ساين بتاع البارل شيبد تشيست؟ تقول له ان التريكو التريكو ستيرنال ديستانس تبقى ليس ذان 3 فينجرز بتوع العيان، تمام. او 5 سم، 3 فينجرز او 5 سم يعني بالايه بالتقريب كده، تمام. عرفنا ايه ده. طيب بعد كده في حاجه اسمها تراكومايليشيا. طيب تراكومايليشيا، فكك من تراكومايليشيا، فكك ماشي، برضه من عليها كده ايه ستار. طيب نرجع تاني، احنا بنعمل ايه؟ بنعمل اكزامينشن التراكيه، تمام. دخلت على العيان، ممكن حضرتك تقوم تقعد، حاضر. تحط ايدك على راسه، لازم تثبت راسه عشان ما يتحركش معاك، وانت حتى بتحط ايدك في البالبيشن هتقول لي ايه لازمه، يعني ممكن اصلا تقول لك هو انت ايه لازمه بتحط ايدك على راسه كده وتثبت راسه، تثبتها ما تخليهوش يحرك راسه معاك، عشان انت بتعمل بالبيشن للتراكيه تشوفها سنترال ولا مش سنترال بكل بساطه يعني. حط ايدك كده وبص ايه، نو تريلز ساين. نو تريلز ساين معناه انها مش مشدوده، ما دام قلت نو تريلز ساين هو كلهم مبنيين على بعض، ما تبقاش بقى ما تتذكاش. نو تريلز ساين يعني معناه ان هي سنترال، يبقى انت بالبالبيشن حتى لو مش عارف يبقى هي سنترال تراكيه، سنترال تراكيه، تمام. نوت شيفت. بعد كده ما دام سنترال تراكيه ونوترالز ساين، وانت داخل اصلا هتبقى شايف صدر العيان اصلا، او مش حتى لو مش شايفه عادي، قول له انت عايزك 3 صوابعك، مش 3 صوابع وتحطهم كده 3 صوابع، هو انت بتمسك 3 صوابع بتوعه وانت بس تحطهم كده وتشيل ايدك وتشوفهم، تقول له نورمال تريكو سترنال ديستانس، تمام. نوترالز ساين باي بالبيشن تراكيه از نوت شيفتد سنترال، هات 3 صوابع بتاعك تحطهم، النورمال تريكو سترنال ديستانس
ماشي. وبعدين هو قاعد زي ما هو تروح جاي لافف وراه جايب صباعينك وحاططهم كده على التراكيه كده، تمام، حاططهم كده عليه، تقول له نو تراكيال طج. خلصنا يا عم من التراكيه اللي هي ممكن اصلا يكون الامتحان بتاعك كله في التراكيه. وانا حتى كاتب لك الازمه كومنت، الازمه هو كل عيان الازمه يعني ما عندوش اي حاجه من الحاجات دي. بص نوت ريل ساين سيرترال تراكيه نو تراكيال طج والتريكوستيرنال ديستانس بتساوي 3 فينجرز، الا لو هو عنده بارل تشيب شيست. بارل تشيب شيست ده ما تخش هتشوفه اصلا، انت هتلاقي واحد كده غريب، عيل صغير صدره غريب، الا لو عنده بارل تشيب شيست. حته انا كاتبها لك في الكومنت او بالرصاص. انت بقى لقيت اللي هي لقيتها 3 فينجرز 4 على حسب ما هتجيب ايه من الفينجرز بتاعت العيان، مش صوابعك انت. ما تحطش صوابعك انت على التراكيه، هو كل واحد بصوابعه. زي ما كنت بتعمل بالبيشن للليفر او يجي يقول لك هو كام سنتي تحت الكوستال بارجي، كان بصوابعك انت ولا بصوابع العيان؟ بتجيب 3 صوابع، الصوابع العيان وتحطها وتشوفها كام صباع. طيب دي اول حاجه التراكيه. وباي ذا واي التراكيه ممكن هي ارخم حاجه في الحوار ده. طيب تاني تي عندنا يبقى التي الاولانيه بتاعت التراكيه. التي الثانيه اللي هي ايه؟ تندرنس. عاوز اشوف في حته في صدر العيان بتوجعه ولا لا. تندر. طيب اول حاجه لازم نعرف، واحنا خلاص بقى التراكيه دي كانت حاجه لوحدها، اللي جاي كله بقى زي بعضه. لما انا باجي اعمل اكزامينشن تشيست على العيان بقى بالبالبيشن، ايه المناطق اللي انا بحط ايدي عليها؟ بص يا باشا، هنا كده انا برسم التشيست نصين ماشي، سوبرا مامري، مامري انفرا مامري، سوبرا مامري، مامري انفرا مامري. خلي بالك انا بحط ايديا ازاي؟ سوبرا مامري، مامري انفرا مامري. شايف ايدي تحت تيجي ازاي؟ سوبرا مامري، مامري انفرا مامري، عشان لازم تبقى صابعك بارلل مع الريبس. وانا قلت لك الريبس بتاعتك هنا جايه عامله كده اهي، الريبس بتاعتك جايه عامله، فلازم احط ايدي مايله كده سنه. هنا الريبس بتاعتك جايه عامله كده، بحط ايدي كده. هنا الريبس بتاعتك جايه عامله كده لفه كده. هتخش صوره اناتومي على النت وهتشوف لازم تحط ايدك عامله كده، لازم صابعك بارلل للتشيست. تمام. هنا مامري، سوبرا مامري، مامري انفرا مامري، سوبرا مامري، مامري انفرا مامري. يبقى انا كده في 6 مناطق هنا بحط ايدي عليهم، وزي ما تحط ايدك على اليمين تحط ايدك على الشمال. تمام. بعد كده في ايه سوبير، بتقول له بعد كده انت خلاص خلصت هنا، عاوز بقيه المناطق بقى، احنا نعرف بقيه المناطق. عاوز تعمل اكزامينشن اللي هي الاكزيلاري هنا، تقول له عايز احط ايدك على راسك. الصح ان هو يعمل كده، يحط ايده ورا راسه كده وهو نايم، عايزك تحط ايدك ورا راسك، هو المفروض يعمل كده. تمام. وهو كده تروح جاي بقى انت حاطط ايده كده، تروح انت جاي حاطط ايدك هنا، سوبرا مامري انفرا مامري، سوبرا مامري انفرا مامري. هنا برضه اكزيلاري، قصدي سوبيريور اكزيلاري انفيريور اكزيلاري. تمام. سوبيريور اكزيلاري وانفيريور اكزيلاري دي الاكزيلا. طيب ورا برضه في التشيست نفس الكلام برضه. هنا ده يبقى ايه؟ دي السكابيولار. طب يبقى هنا سوبرا سكابيولار، انتر سكابيولار، وهنا ايه؟ انفرا سكابيولار. انا طبعا مش عارف اوريك، مش عارف عمال الف واعمل ماشي. انت اخواتي برضه في الاخر يعني. تمام. يبقى دي كده ال6 مناطق اللي انا بعلق عليهم. طيب ايه تاني؟ احنا بقى خلاص عرفنا المناطق اللي احنا بنتكلم فيها. طيب برضه تبقى عارف انت بتبالبيت اريا باي اريا. يعني انا لو حطيت ايديا هنا لازم احط ايديا هنا وصلها على طول بعديها الناحيه الثانيه. انا حطيت ايديا هنا راجع احط ايديا هنا زيها، ايديا هنا يبقى ايديا هنا، ايديا هنا يبقى ايديا هنا. حتى بص في الاكسلري بحط ايديا سوبيريور اكسلري انفيريور. نقطه جدعان والله العظيم جدعان. تحيا مصر يا عم الحاج. نكمل بقى تاني يوم، ورب النور ما يقطعش في نفس الوقت. المهم احنا كنا وصلنا لحد فين؟ احنا كنا وصلنا دي في تي اللي هي الايه؟ التندرنس. طيب انا المره اللي فاتت قعدت اوريك عليا واحاول اعمل لك كده وبتاع، فقلت المره دي ارسمها لك احسن. يعني انا نفترض ان ده كده الانتيريور دي الاسترنوم، وهنا كده ده البوستيريور دول ايه؟ الاثنين سكابل. تمام. فانا قلت لك المناطق اللي احنا بنشوفها بتبقى ايه؟ كام؟ بيبقى 6 مناطق قدام. سوبرا مامري، 2 سوبرا مامري، 2 مامري، و2 انفرا مامري. تمام. ورا بقى انا ما كنتش عارف اوريها لك، دي السكابولار، في 2 سوبرا سكابولار، 2 انتر سكابولار، و2 انفرا سكابولار. وطبعا الايه اللي هي السوبير اكزيلاري وانفيريور اكزيلاري. طيب انا بس راسمها لك هنا ازاي عشان اوريك احنا بنحط ايدنا عليها ازاي. طيب اول حاجه، طيب تعالى بقى نتكلم بقى كبالبيشن. احنا اتكلمنا المفروض على التراكيه واستفدنا فيها بكل حاجه. طيب تعالى نتكلم على التندرنس. دي تندرنس. طيب انا دلوقتي لما اشوف التندرنس ده، خلاص احنا متعودين دايما التندرنس ده اللي هو انت بتحط ايدك على العيان ماشي، وبتمشي اريا باي اريا وبتبص في وش العيان. حد يقول لي طب انا ابص في وش العيان وانا مثلا هو يبقى نايم عادي، انت بتحط ايدك على المنطقه، كل المناطق دي. تمام.
وبص في وشه. طب لما تيجي في ظهره، لما تيجي في ظهر العيان اساله، لو هو حد كبير اساله، قول له في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ تحط ايدك، فاهم؟ ما انت مش هتبقى شايف وشه. لو عيل صغير يعني هتحاول تحسها بقى وتساله، يعني فاهمني؟ لما مثلا يبقى عيل صغير لو عند حالات الاسمى عندكم تبقى كبيره شويه، يعني فاهم؟ مثلا ممكن ايه 8 سنين وانت طالع، فتساله يا ابني في وجع هنا؟ حاسس بوجع؟ في وجع؟ في وجع؟ او مثلا قول له لما في وجع قول لي، فاهمني؟ وتحط ايدك على المناطق كلها. تمام. طيب انا رسمنا كده عشان عاوز اوريك احنا بنحط ايدينا ازاي. تعالى مثلا انا اتكلم طيب التندرنس الاول. فتعالى بقى احنا هنتكلم، اعمل يا ابني انت بتعمل مثلا، بيقول لك مثلا اعمل لي اكزامينشن للتندرنس او بالبيت او اعمل لي بالبيشن. فانت خلصت البالبيشن بتاع التركيه ودخلت على التي الثانيه اللي هي الايه التندرنس، ماشي؟ تحط ايدك في وجع هنا؟ لا. بص ايديا ماشيه ازاي عشان تمشيها في كل واحد بقى. انا حطيت ايديا كده وقلت لك بنعملها كده عشان تبقى ايه ماشيه بارل للريبس. في وجع هنا؟ لا. بص ايديا بتلف ازاي؟ في وجع هنا؟ زيها بالظبط. الماما اللي قلت لك بتبقى ايه هوريزونتال. في وجع هنا؟ لا. بص ايديا بتلف ازاي؟ وانت واقف على ايديك لازم تلف كده زيها. في وجع هنا. فاكر التراكيه لما انا قعدت اقول لك لو انت دخلت صباعك كده يبقى من كتر بقى الفزلكه والبتاع لازم لو ضفرك هنا كان بره يبقى تلف صباعك كده، هي زيها بالظبط. لازم حاطط ايدك هنا تبقى هي حاطط ايدك هنا. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا برضه. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. تمام. الانتيريور اكزيلاري برضه في وجع هنا؟ لا. قصادها الناحيه الثانيه. بص انت ماشي ايه بتحط هنا قصادها هنا، هنا قصادها هنا، هنا قصادها هنا. تعالى برضه هنا هتحط سوبر اكزيلاري، ماشي؟ انت هنا طبعا انت عشان تعمل اكزيلاري خلي بالك بقى النقطه دي، وهو نايم كده عادي انت بتحط ايدك على الانتيريور تشيست. طيب انت عاوز تعمل الاكزيلاري، قلت لك المره تقول له ايه ارفع ايدك فوق راسك لو سمحت، هيعمل كده. تمام. في وجع هنا؟ لا. تحط ايدك الناحيه مش لسه ده وجع، ده هنا انت بص انا غلطت فيها حد. المفروض انت قدام ما بتبصش، كويس ان انا غلطت فيها عشان تاخد بالك منها. قدام ما بتسالش، قدام انت بتبص في عينه. تمام. بتحط ايدك وتبص على عينه ووشه. تمام. وبرضه في الاكزيلاري بتعمل كده، لو سمحت ترفع ايدك فوق راسك، ارفع ايدك كده تحط. بص بقى انت بتحط ازاي هنا برضه وصلها الناحيه الثانيه. وبرضه انفرا مع ايه مع انفرا، يعني سوبيريور مع سوبيريور وانفيريور مع انفيريور، مش مثلا كده وكده وبعد كده كده وكده، لا. فوق مع فوق وتحت مع تحت. طيب تعالى بقى ورا. انت هنا قلت له ارفع ايدك ورا بقى لما يجي يقعد. انت هنا تاني وهو نايم عادي هتحط ايدك على اللي قدام، على التشيست اللي قدام. طيب وهو نايم عادي برضه قول له ارفع ايدك فوق راسك وهو نايم مفيش مشكله. طيب لما تيجي بقى تعمل الباك هتقول له قوم اقعد زي التركيه كده. فاكر التركيه قلت لك كلها تقول له تقوم تقعد، ما ينفعش تعمل تركيه وهو نايم. برضه الباك مش هتلف بقى وتقول له نام على بطنك، انت هتقول له بعد اذنك قوم اقعد وارفع ايه وعاوز اكشف ظهرك. طيب دي اول نقطه، انت عاوز تكشف الباك هتقول له قوم اقعد. طيب تاني نقطه لازم تقول له ربع ايدك. ليه لازم تقول له ربع ايدك؟ لو واحد كده جاب اخوه او حاجه، لو انا واقف كده بص الاسكابولا بتاعتي بتبقى قافله، انا عاوز من الاخر انت بتقول له اقعد وربع ايدك، انت عاوز تكشف الاريا اللي هي انترا سكابولار دي. لو انت عامل الاسكابولا بتاعتك كده ماشي، الاسكابولا بتبص لو انا مديك ظهري كده الاسكابولا بتاعتي قافله نص ظهري، يعني مفيش مساحه هنا بين الاسكابولا. ادي الاسكابولا الاولانيه دي اللاين بتاعها والاسكابولا الثانيه زيها. فلما بتقول له ربع ايدك كده لازم يربع ايده، بتلاقي الاسكابولا بتاعتك فردت وفتحت لك نص، كشفت لك نص ظهرك عشان تعرف تكشف الاريا دي. تمام. انا مش هحكي كل حاجه بالتفصيل يا رب بجد، يعني ايه الفيديوهات فعلا تفرق معاك. ماشي. يبقى انت هنا لازم تقول له اتفضل بعد اذنك اكشف ظهرك ربع ايدك. لو ما قلتوش ربع ايدك يبقى انت عملتش التكنيك صح ومش هتاخد الدرجه من الاخر. طيب هو كشف وربع ايده خلاص، نفس الكلام برضه نفس الكلام هنا. بص اريا برضه نفس الكلام. تمام. تحط برضه ايدك كده. طب في النص بقى هنا في بين الاسكابولا بتحط ايدك كده. بص يعني هنا كده ماشي عادي اهو، وهنا كده تبقى هوريزونتال بقى، هنا قصدي فيرتيكال واقفه. هنا كنا على الميموري بنحط ايه بقى هوريزونتال نايمه كده، لا هنا بنحطها واقفه كده. طب وبعدين تحت اهو وهو قصادها الناحيه الثانيه تحت. تمام. ايه الدكتور مش هيركز على حركه ايدك دي، بس لازم هنا يعني مثلا عشان مثلا ما ترجعش تقول يعني انا لو عملت كده ولا كده مش مهم، فكك يا عم انا مأوفر، انتوا عارفين ان انا بتاع تفاصيل فانا مأوفر، لازم ايدك تبقى بارل بالظبط ومش عارف ايه والكلام ده. بس في حتتين ما ينفعش تعملهم غلط، ما ينفعش تيجي في الميموري ماشي وما تبقاش ايدك كده، ما تبقاش ايدك هنا كده هوريزونتال، لازم ايدك هنا تبقى هوريزونتال كده. وهنا برضه ما ينفعش تيجي انتر سكابولار وما تحطش ايدك فيرتيكال كده، يبقى انت كده اصلا ما بتعملش صح. فاهمني؟ طيب احنا ثبتنا ايدينا، فانت هنا بصيت قدام هتبص على التشيست
وتعمل هنا بربيط للتشيست والاكزيلا، تمام. وبص في عين ورا، انت بتحط في وجع هنا لا مفيش، وجع هنا لا مفيش، وجع هنا لا مفيش، في وجع هنا لا. او لما تحس بوجع قول لي وانت تمشي على الايه، على المناطق. خلصنا يا عم من التوب الثانيه اللي هي التندرنس. يبقى خلصنا التراكيه والتندرنس عرفنا. طيب التندرنس اي حاجه بقى انت هتقول ان في تندرنس هنا في الاريا دي، يعني مثلا في تندرنس هنا ماشي، ودي ناحيه العيان انت هو نايم كده قدامك، دي ايده هنا يبقى هنا الليفت وهنا الرايت ماشي. طب انت مثلا لقيت في وجع هنا وتقول له والله ده في تندرنس في ده، احنا هنا الليفت ميموري، تمام. الليفت ميموري اريا، تمام. بتحدد المنطقه وتقول له في تندرنس فيها لما انت تيجي تقول الكومنت. طيب هو غالبا عايز ما فيش تندرنس، يعني نو تندرنس في الاخر الكومنت بتاع الازمه بتاعتك نو تندرنس. طيب التي الثالثه حاجه اسمها تي في اف، تي في اف ماشي. طيب تكتايل فوكال فيرمنتس. طب يعني ايه تكتايل فوكال فيرمنتس؟ بص عشان تبقى فاهم، زي ما انا واقف كده ماشي، انا عاوزك تقول 4 او اتكلم عادي خالص. حط ايدك هنا كده زي بالظبط، حط ايدك هنا كده واتكلم عن اي حاجه يا عم، بلاش اتكلم، خلينا نقول 4 وانت حاطط ايدك كده 4. قول لي حاسس ايه تحت ايدك انت، بس نايم ايدك كلها على التشيست هنا كده، على التشيست على طول هنا كده بالظبط ماشي. 4 واضغط 4. طيب هات ايدك الناحيه الثانيه قصادها بالظبط هنا، قول 4. حسيت ايه؟ في ناس مش هتحس حاجه، لا انت هتحس الكلمه اللي انت بتقولها طالعه، انت حاسسها بايدك، هتحس ان في فايبريشن كده تحت ايدك بتاع 4 اللي انت بتقولها. طيب واحد تاني بقى دقيق اكتر وهو برضه بتاع تفاصيل زيي، هيجي يقول لي انا حسيتها هنا اقوى من هنا. حط ايدك الاثنين كده 4. حط ايدك الاثنين وجرب عشان تقارن 4. 100% دي هتبقى اقوى عندك 100%، الحته دي 4 قويه جدا وهتحسها. لو انت مش حاسس يعني انت لو انت مش حاسسها او مش فاهم، دي ملخص الحوار. طب اللي هو ايه بقى؟ الفوكال كوردز بتاعتك لما بتتحرك بتعمل فايبريشن، الفايبريشن ده بيتنقل عن طريق اللنج بتاعتك والاير واي عامه، ويجي يظهر لك هنا على التشيست زي اي حاجه يعني، فاهم؟ زي ما كنت بتاخد، عارف انت بيقول لك شكله قلتها لكم برضه ولا كنت قايلها الدفعه بتاعتي، اللي هو زمان لما كانوا يحبوا يستدلوا على ان في، كنا واخدين زمان والله في شكل في ماده ايه، لما يحبوا يستدلوا ان في قافله جايه، كان الراجل بينزل في الصحراء ويحط راسه على الارض ويسمع، يقول لك ده على بعد كذا. ما هو هي نفس الكلام، ان الفايبريشن دايما او الويفز بتتنقل من ميديم لميديم، تمام. فهي هنا الفايبريشن اتنقلت من هنا ومشيت في الايروي بتاعك لحد ما اتنقلت هنا. طيب دي عرفنا ليه انت حسيت حاجه. طيب السؤال الثاني، طب انت ليه حسيت هنا اقوى من هنا؟ لان البرونكس بتاعت اللي هي الرايت برونكس اولا كبيره ومور سوبرفيشال عن الليفت ماشي. يبقى هي ده السبب ان انت حاسس دي قويه كده ومسمعه تحت ايدك لما تقول 4. طيب احنا ليه بنقول 4؟ احنا نثبت كلمه حاجه كده تكون ثابته عشان نقولها للعيانين كلها. في ناس تقول له قول 9 9 مش 9، يقول له 9 يعني هي 9 يا 4 انت خلاص خلصنا 4 ماشي. 4. طيب دي يعني ايه؟ عرفنا عدد توتال فاكتور فيمرس ان الفايبريشن دي بتتنقل تحت ايدك. طيب دي كان اول حاجه ايه؟ التعريف. طيب ايه بقى الحاجه اللي تزود التوتال فاكتور فيمرس وايه الحاجات اللي تقللها؟ بص انا بقول لك الحاجه بتتنقل، بص احنا كده هنتكلم في شويه فيزيكس، يعني انا بحب الفيزيكس بصراحه. بنتكلم في ايه؟ ان انا عندي الفايبريشن دي بتتنقل من ميديم لميديم. طيب احنا عندنا 3 ميديمز في كل الدنيا، هو يا سوليد يا ليكويد يا جاز، او اللي هو حاجه صلبه او اللي هو ليكويد يبقى فيه سائل او ايه او غازات. طيب انت بحسك البديهي لما انا يبقى عندي ويفز بتتنقل اسرع فين؟ في الاير ولا في الميه ولا في السوليد؟ طبعا في السوليد. ليه؟ كل ما تكون الانترمولكيولار سبيسز، يعني هخش في الفيزيكس مش هخلص، كل ما يكون الانترمولكيولار سبيس او الفراغات اللي ما بين جزيئات الماده صغيره، كل ما يكون سرعه النقل فيها اسرع. تمام. طيب يبقى انا هنا بتكلم في ايه اللي انا عاوز اقوله لك، ان كل ما يكون لو عندك مرض في التشيست ماشي، خلى التشيست من جوه او اللنج بتاعتك بقت سوليد، معناها ان انت لما تحط ايدك وتقول له قول 4 هتسمعها قويه جدا. ليه؟ لان تحتها سوليد، وقلت لك الفايبريشنز او الويفز بتتنقل في السوليد بتبقى اسرع واقوى من الليكويد، والليكويد اسرع واقوى من الجاز ماشي. سوليد اكتر من الليكويد اكتر من الجاز. تمام. يبقى انا هنا لو عندي مرض حصل ماشي وخلى هنا بيحصل فيه سوليد
لانج، او اللي هو السوليد دي اللي بنسميها كونسوليديشن عندنا بنتكلم بقى اسمه ايه كتوب، يعني اسمها ايه كونسوليديشن. اللانج بتاعتك بقت متحجره. طيب الليكويد دي ان انا امراض زي ايه؟ ان انا يبقى عندي البلورال ساكن لما احوط اللنج بتاعتك يتملي فيها ميه، يبقى هنا مثلا ايه بلورال افيوجن، في ميه اتحوشت في البلور بقت اللنج بتاعتك ومغطي عليها كيس ميه. طيب الجاز ان يبقى عندك نيموثوركس، يبقى في هواء متحوش في البلوره بتاعتك، تمام؟ نيموثوركس. هنا بلورال افيوجن، هنا ممكن يكون هيدروثوركس، هيدرو لما بتجمع برضه ميه هيدروثوركس، هنا نيموثوركس. طيب طيب يبقى انا قلت لك انا عندي حاجه سوليد احط ايدي اقول 4 هحسها قويه جدا تحت ايدي. طب لو عندي جاز ماشي، يبقى هنا هحسها ايه؟ قويه جدا. يبقى هنا لو انا بتكلم بقى كتي في اف هلاقيها هنا عاليه. طيب لو حاجه بقى جاز، حتى هتقلل الايه؟ لو الشيست بتاعك مليان هواء كتير يبقى التي في اف هتبقى قليله. احنا لسه هي معادله هي لسه قايلينها، كل ما بتمشي كده كل ما بتقل. طيب انت اللنج بتاعتك الطبيعي ان هي نورمال، يعني فاهم، بين السوليد وبين الايه الليكويد، يعني هي في النص ما بين دول. لكن هي اللنج بتاعتك النورمال هنا كده ما بين الاثنين دول. انت اللنج بتاعتك لا هي سوليد قوي، اللنج بتاعتك رابر، لا هي سوليد ولا هي جاز، حاجه كده رابري، تمام؟ يبقى هي النورمال بين الاثنين دول. يبقى انا لو انا زودت السوليد زي النمونيا، انفلاميشن، حاجه من الحاجات اللي هي هتعمل لي فايبروزس، كل الحاجات دي توديني الناحيه دي ناحيه السوليد. يبقى انا احط ايدي واحد عنده نمونيا اللي هي بتعمل كونسوليديشن بتخلي اللنج بتاعتك بقت متحجره، واقول له قول 4 احسها قويه جدا تحت ايدي. طيب واحد تاني لا جمعت شويه ميه اقول له قول 4 احسها ديمينشت شويه، قليله شويه. وواحد صدره مجمع هواء بقى، يعني قلت لك الهواء ده صعب جدا ان الويفز دي تتنقل فيه، هتحسها ضعيفه جدا، هتبقى ملاحظه. طيب ده ما يفكركش بحاجه في حته الجاز دي او انت صدرك يجمع هواء؟ فاكر انت الواد بتاع الازمه لما قلت لك ان الواد بتاع الازمه صدره كل شويه بيملى ايه اللي خلاه يبقى فيه باراشوت تشيست؟ فاكر لما رسمت لك البتاع دي كده وقلت دي البرونكاي وقلت لي الالفيولاي وقلت لك في هنا اوبستراكشن والهواء بيدخل بمساعده ان هو اكتف، لكن المشكله في الخروج. فلو دخل 100 فاكر بقى مش عايز اقول لو دخل 100 سي سي ماشي بيقعد هنا 10 وبيخرج 90 بس عشان الخروج بس، تمام؟ وده السبب ان كل شويه تلاقي صدره عمال يملى هواء يبقى انت جيت صدرك في الازمه والسي او بي دي بيملى هواء، عشان كده اصلا ده اللي خلاه باراشوت تشيست، عشان كده هايبر انفليشن مليان هواء، بعد شويه الهايبر انفليشن ده باراشوت تشيست. فيبقى انت في الازمه والسي او بي دي، هنا ازمه والسي او بي دي، يبقى جسمك مجمع جازس او هواء، يعني ازمه وسي او بي دي. يبقى انا لما احط ايدي لما انت تحط ايدك على عيان الازمه ماشي وتقول له قول 4 مش هتحسها تحت ايدك، مش هتحس حاجه. يعني شوف انت حاسسها على نفسك وعنده مش هتحسها، بس بشرط ان يكون عندها هايبر انفليشن تشيست. يعني انا بقول لك الحاله اللي كانت عندي في اللجنه الازمه كان عيل عادي تشيست بتاعه عادي خالص، فاهمني؟ فانت ممكن ما تحسش ان هي ديمنشت عادي، يعني فاهم؟ انت ممكن ما تحسش ان هي ديمنشت، بس الكومنت اللي هو بقى انت كومنت ديمنشت تي في اف ليه؟ لان هو عيان ازمه. فانا بقول لك انت حتى لو ما حسيتش هو الكومنت بتاع الازمه ديكريس تي في اف، وانا كاتبها لك، انا كاتب لك كل حاجه الكومنت بتاعها ايه. تمام. طب عرفنا فهمنا يعني ايه تي في اف وبنعملها ازاي؟ طيب وانا كاتب لك الامثله ايه اللي يعليها وايه اللي يقللها، بس المهم تكون فهمت ليه قلت في الازمه والسي او بي دي، لان صدرك مجمع هواء فيبقى صعب الويفز دي تتنقل فيه. طيب خلصنا يا عم من الحته دي. طيب سؤال تاني بس، واحنا لسه هنا في الحته دي معلش، واحنا لسه هنا في الحته اللي هي بتاعت بيخش 100 وبيخرج 10 والكلام ده. انا قلت لك بيخش 100 ماشي، واللي بيخرج منه 90 ويتفضل هنا 10، وال10 دول قلت لك بعد شويه بيعملوا ديستنشن للالفيولاي دي، صح؟ كل شويه تكبر لان هي بتجمع هواء كل شويه تكبر. طيب وده في الاخر بيعمل لك الايه؟ الهايبر انفليشن تشيست، وهو اللي يعمل لك الايه؟ الباراشوت تشيست. طيب هو العام ده لما جه الاكسبانشن بتاعه، فاكر انت لما كنت قلت لك الاكسبانشن انت بتقول له خد نفس وتشوف مدى الاكسبانشن بتاع جسمه عامل ازاي، وقلت لك فاكرها انت بقى؟ قلت لك انت لما بتيجي تاخد فولد ما بيحبذهاش والكلام ده. طيب هو ليه عيان بتاع اللي هو صدره مجمع هواء زي الازمه والسي او دي ليه الاكسبانشن بتاعه ضعيف؟ ليه لما بقول له خد نفس ضعيف؟ لان صدره مجمع هواء. حد هيقول لي صدره مجمع هواء يبقى المفروض الاكسبانشن بتاعه قوي، ده انت بتقول لي الالفيولاي دي ديستند. هو الالفيولاي دي اصلا المفروض طبيعتها ايه؟ الالفيولاي الطبيعي ان هي دخل لها هواء بتكسباند كده وتروح جايه عامله كولابس تاني،
اكسباند وكولابس. ماشي، هو ده اللي بيحدد مدى الاكسبانشن بتاع جسمك بيكسباند مع الاكسبانشن، وهي تفضي الهواء كله ترجع كولابس تفضل عامله كده. لما انت بقى دي كل شويه عملت كده وما عرفتش تعمل كولابس الاخر في 10%، بعد شويه يبقى 10% كده، وشويه عماله تكبر بقت اكسباند على الاخر، ما بقاش في الحركه دي، فاهم؟ بعد شويه الالفيولار بتاعتك ما بقاش فيها حركه الاكسباند والكولابس دي، بقت عامله كده. يبقى انت لما تيجي عين الازمه وتقول لي الاكسباند بتاعه، يبقى الاكسباند بتاعه ديكريز، لان الالفيولار ما هو ده اللي بيحرك الاكسباند، ده اللي بيخلي فيه اكسباند في الجسم بتاعك في التشيست يعني، هو الحركه دي. فانا بقول لك في عين الازمه كل شويه بتتملي هواء، ما بتقدرش تفضي كله، هي عماله تعمل كده خلاص بقت واقفه كده فولي اكسباند على الاخر، ما بتتحركش. يبقى انت لما تيجي تعمل اكسبانشن في العين ده وتبص عليه، يبقى الاكسبانشن بتاعه ديمينيشد او ديكريزد اكسبانشن. وصلت الفكره؟ انا قلت بس مننا افتكرنا دي، هنيجي نتكلم عن الاكسبانشن دلوقتي. طيب تي في اف يا باشا ده احنا بنعمله ازاي؟ نفس الكلام على نفس الارياز بالظبط، كل تقول للعيان قول 4 وانت بتحرك ايدك. لو سمحت ممكن تقول 4 تمام. فين هو بقى شغال 4 ماشي. ممكن لو سمحت ترفع ايدك 4 طيب ممكن لو سمحت تقوم تلف وتلف تقعد وتربع ايدك وانت تقف ورا، بس قول بقى 4 ده كده انت خلاص عملت التي في اف. دكتور الكومنت يا ابني ديكريس تي في اف اللي هي عيان اسم. ماشي، انت لو عارف ان لازم تقول ديكريس تي في اف. تمام خلصنا من التي في اف وعرفنا يعني ايه الحاجات دي. والله العظيم اقسم بالله ما كنتش فاهمها، فكويس ان انا والله يعني ايه اتمنى تكونوا فهمتوها. يعني انا كنت الحاجات دي حافظ كده وخلاص، والمشكله ان الحفظ من غير فهم بيخليك داخل. اقسم بالله كنت داخل اللجنه يا لهوي، ايام سنه رابعه دي كنت داخل اللجنه اقسم بالله يعني مسكن اصلا كومنت الويزس بالعافيه ومش عارف غير ويزس. يعني لو اتسالت في حاجات اللي مش هعرفها، لان انا من النوعيه دي، انا ما بعرفش افهم احفظ الحاجه الا لما اكون فاهمها. انت دلوقتي لما انا فهمتك يعني ايه ديكريس تي في اف وبتاع، انت لو اتزنقت جوه والدكتور سالك سؤال ولا حاجه، انت على الاقل لما تتكلم معاه يعني افرض الدكتور رخم عليك وسالك سؤال غلس شويه، فانت ممكن تهرب من السؤال او ممكن تقعد تتناقش معاه فتحسه على الاقل انت فاهم، بس مش عارف البوينت اللي انت بتسال فيها. بس انا فاهم يعني ايه تي في اف، وفاهم بيزيد في ايه وفاهم بيقل في ايه، وعارف احنا بنعمل التكنيك ده ليه. يعني بتقعد تتكلم مع الدكتور كده هيحس انت فاهم، يقول لك ايه ده طب كويس انت فاهم، بس انت بس اللي كانت ناقصاك المعلومه دي اللي انا كنت بسال فيها. غير فرق ما الدكتور يحسك لا انت مجاوب السؤال ولا انت فاهم يعني ايه تي في اف ولا فاهم بنعمل اكزامينشن ازاي ولا فاهم اي حاجه، هينقصك اكيد. انا يا رب يكون الفيلم ده فرق معاكم، لان الفيلم ده اقسم بالله يعني انا ما كنتش فاهم اي حاجه من الحاجات دي، مش فاهمها. تمام، وانا بالنسبه لي ما بعرفش احفظها الا لما افهم. يعني لازم اكون فاهم حاجه كويس عشان اعرف احفظها، اعرف على الاقل لما اقف قدام اللجنه والاقي واحد خارج بيتسال سؤال صح بيقول لي ده الدكتور سالني في كذا، على الاقل هفتح انا الكتاب وابقى فاهم انا بدور في ايه ولا فاهم انا بعمل ايه، لكن مش واقف وخلاص عمال احفظ اللي يخرج يقول لي الدكتور لو سالك قال لك كذا قول له كذا. طب ليه هو كده؟ هي دي الاجابه. ماشي خلصنا يا عم من التركيات. تندرنس ايه تي في اف. طيب تزييق اللي هي الويزس، خلاص بقى الويزس دي ما بقاش مصطلح غريب علينا. ترك الويزس ده ويزس بنعلق على الويزس. طيب اللي هو ايه؟ قلنا الويزس دي ان هي خروج الهواء من مكان ضيق، كانك زي ما تكون بتصفر خروج الهواء من مكان ضيق. هو حد يقول لي هي خروج بس ولا خروج ودخول؟ لا هي عادي خروج ودخول عادي، مرور الهواء من مكان ضيق وخلاص. بس في عيان الازمه والسي او بي دي بيبقى مور اكسبيراتوري، يعني كده يبقى فيه ويزس. الدكتور يقول لك يا ابني انت حاسس ويزس؟ يقول لك اه حاسس ويزس، بس تقول له مور اكسبيراتوري. تمام. طيب بنتكلم الويزس. طيب الويزس دي اصلا انت قلت لي ده صوت انا بسمعه، اما الصوت ده لو قوي جدا هقدر احسه تحت ايدي. قلت لك كده روح حط ايدك على القط بتاعك هتحس وهو بياخد نفس وهو بيتنفس هتحس الايه الصوت، هتحس الويزس تحت ايدك. طيب بنعملها ازاي؟ انا هكتب لك ايه في الويزس اصلا اهو. لو قلت لك لو هي هارش ويزس كان بيترانسميتد زي الصوت بالظبط، ويزس صوت ويزس خروج الهواء، التزييقه بتاعت الهواء دي بتسمع وتتنقل كانها فايبريشن ساوندز بتتنقل عن طريق التشيست بتاعك. طيب برضه نفس الكلام الويزس دي بعملها ازاي؟ في التي في اف كنت بقول له قول 4 عشان عاوز الفوكال كوردز هي اللي تتحرك. طيب في الويزس بقى لا، انا بقول له خد نفس. انا عاوز، ما هو الويزس دي بتعمل ازاي؟ بدخول وخروج الهواء صح؟ يبقى انا بقول له خد نفس. نفس الكلام بقى بنعمل ايه؟ ربيت الويزس. تمام يلا خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس.
لو سمحت ارفع ايدك فوق راسك، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس، لف على ازاك اقعد وربع، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. الدكتور يقول لك ايه؟ في بالبابل دي بقى يا باشا خلي بالك منها، لان قلت لك عيان بتاع الازمه بتاعك يا اما هيبقى خد البخاخه ومفيش ويزز هتحسها عليه ولا هتسمعها، يا اما هتبقى موجوده عادي وهتحسها الويزز دي واضحه جدا ان شاء الله. لو موجودين على الحالات هتحس الويزز دي ان شاء الله في الكورس يعني هتحس الويزز. تمام. وهي طبيعي انت حاطط ايدك على نفسك كده وبتنفس، انت مش حاسس حاجه، بيبقى صوت كده خروشه كده تحت ايدك ماشي. لكن هنا اسمه ايه، لكن في عيان بتاع ازمه انت هتحسها فعلا في حاجه غريبه تحت ايدك. انا بتكلم حتى لو مثلا مش تنزل او ما تبقاش عارفه يعني تحس ويز، انت هتحس في حاجه غريبه تحت ايدك فاهمني. ما جرب على انت نورمال، او التاني هتحس عنده هو بيتنفس وهو بياخد نفس كده في حاجه غريبه. تمام. بس المهم انت تكون بايدك كلها كده مميلها كده على الشيست جامد عشان تقدر تحس، مش بتفحص الشيست ده بس، يبقى منايم ايدك كده كويس وضغط سنه بسيطه عشان تحس الايه الترانسميشن ده. تمام. يبقى تاني الويز يعني بتعمل ازاي في كل الاماكن، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس، انا عاوز احس دخول وخروج الهواء. طيب بعد كده الاكسبانشن. تمام. الايه الاكسبانشن، الاكسبانشن ده انا اصلا عملته لك مع ال اسمه ايه يا رب قول معايا، عملته لك مع يا رب نسيت، عملته لك مع الانسبكشن، عملته مع الانسبكشن اصلا. طيب انا بقى عشان اعرف هو بتكسباند نورمال ولا مش نورمال ولا الكلام ده، انت برضه بتجيب ايدك ماشي ليها كذا حاجه فاهم، بس هو الاحسن انت بتجيب ايدك الاثنين اهم وتحطهم كده تقول له خد نفس، يعني انت بتحط ايدك الاثنين كده قصاد بعض خد نفس، فتلاقي ايدك بتطلع وتنزل مع النفس. طيب وهنا برضه خد نفس، ايدك بتطلع وتنزل، خد نفس، ايدك بتطلع وتنزل فاهمني، تحس ايدك بتطلع وتنزل. او ممكن بقى واحده بس، وغالبا اصلا النورمال اكسبانشن هيتعمل مع الويز مره واحده، يعني مش هتقعد كل يعني فاهم، هي مع الويز مره واحده خد نفس، فانت بتحس الويز وتشوف نورمال اكسبانشن ولا لا. تمام. وصل الفكره؟ يعني هي مع الويزز كانك عملت الاكسبانشن، يعني ما تعملهاش مره كمان فاهمني. يعني انت مع الويزز مش كل مره تقول خد نفس خد نفس ماشي، بتيجي بقى مثلا تحت كده بعد ما خد نفس هنا اعملها، خد الفولد مره، تقول له دكتور على فكره ممكن يعني انا خدت بالي من الاكس، اتكلم كده مع الدكتور. انت دلوقتي بتكمل الباربيشن بتاعك، عملت الويزز خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. يا دكتور انا ممكن اخد فولد من هنا بس ده لا يفضل وبتاع عشان ده كده هيعيق الاكسبانشن، يبقى تعرفوا ان انا بعمل ويزز في الاكسبانشن مع بعض فاهمين قصدي؟ نفس الكلام برضو هنا تلف ظهر مفيش اكسبانشن هنا. عامة انا بقول لك انت مش هتقول له بقى ده انا هنا ولا مش هنا، انت هتخلص خد نفس خد نفس خد نفس في كله، وفي الاخر في العيان بتاع الازمه هتقول له ايه لو انت سامع حاسس ويز بالبل ويزس ويز ايه في نورمال اكسبانشن او ليميتد اكسبانشن. حسها ليميتد دي برضه في عيان بتاع الازمه وسي ودي، وعرفنا هي ليه ليميتد، لسه شارح لك من شويه يعني، لسه شارح لك قلت لك يا ريت تبقى ليميتد، قلت لك عشان الالفيولاي بتاعته كل شويه بتكسباند كده بتكسباند، فخلاص ما بقاش فيه الحركه بتاعتها ان هي تقفل وتفتح كده، خلاص بقى ليميتد اكسبانشن، خلاص صدرك وسع وبقى بارل وخلاص مش قادر يرجع، هو اصلا صدرك بقى برميل اصلا وبارل، هيكسباند فين يروح فين اكتر من كده. تمام. فنفس الكلام يبقى انت دول مع بعض بيتعملوا في حركه واحده، خد نفس خد نفس. خلصت يا دكتور في بالبا بالويزس. طب الويز دي في خلي بالك في مرض الازمه ده مرض كويس يعني بالنسبه لي هيبقى سهل، انت كل حاجه بايلاترال جنرالايزد ماشي، يعني كل حاجه التي في اف برضه ديكريز بايلاترال جنرالايزد، لان الازمه ده مش بيضرب جزء معين، يعني مثلا مش زي النمونيا انفلاميشن بيجي في لوب معين، لا ده بيبقى ضارب التشيست كله. فانت اي حاجه هتيجي تحل عليها مثلا تي في اف تقول له بايلاترال جنرالايزد ديمينيش دي في اف، يعني انا تقول له لما انا عملت 4 في كل الاماكن في كله التي في اف واقع وجنرالايزد وبايلاترال في الناحيتين زي بعض، وانت لما بتعمل هنا عشان تقارن الناحيتين، وانا بقول لك ده مرض سيستماتيك فبالتالي في الناحيتين بيبقى زي بعض. في الويزس برضه نفس الكلام، خد نفس خد نفس بنقارن الناحيتين ببعض، يبقى لما اجي اعلق على الويزس اقول له في بايلاترال بالبابل ويزس، انا سامع ويزس في كل الاماكن، بايلاترال جنرالايزد بالبابل ويزس. التمدد برضه نفس الكلام، بايلاترال جنرالايزد ليميتد اكسبانشن، يعني مش اكسبانشن في لوب معين في فايبروزس ولا حاجه، لا ده هو ايه بايلاترال في الجسم كله. تمام. تعالى بقى كده بسرعه، بس مش هعمل التراكيه تاني بقى، احنا استفدنا فيها بما فيه ايه كفايه يعني. هنيجي انا هعمل لك على نفسي ايه او على العيان ده،
اهو هنعملها يعني هنبدا الاربعه التانيين في ثواني، عشان بس الموضوع مش وقت. انا بقول لك الموضوع بس محتاج منك تدريب وجرب على حاجه اخوك في البيت مش عارف ايه عشان تثبت. ماشي اتفضل يا ابني. انت دخلت بيقول لك اعمل لي بروبيشن للتشيست. تمام الطريقه خلاص بقى اتكلمنا فيها. تمام يا عم ماشي هنعملها من الاول. ممكن حضرتك ازاي حضرتك ممكن حضرتك تقعد حاضر تسيب لك كده. شوف بص نوتراليز وانت باص كده نوتراليز ساين. ماشي تراكيه انا بكلمك بقى عيان الازمه ده كومنت عيان الازمه تراكيه السنترال. تمام تمام. بعد كده تجيب صباعك هنا خد نفس بعد اذنك نوتراكيال تاج. تمام تمام. بعد كده ايه ماشي بعد كده خلصت ايه انت بقى انا كده عملت تراكيه. تاني حاجه تي تندرنس. تمام. ممكن حضرتك بعد اذنك تكشف صدرك. تمام. في وجع هنا؟ لا. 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 ممكن بعد اذنك تحط ايدك فوق راسك. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. في وجع هنا؟ لا. ممكن بعد اذنك تلف تقعد وتربع ايدك. في وجع هنا؟ لا. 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 ايه الغلطه اللي انا غلطتها هنا ونسيتها؟ عشان معلش انا لسه صاحي من النوم ده انا هنا سالته في وجع هنا ولا مفيش. ده هنا بتبص في عينه. تيجي تعمل انتيريور انا غلطت فيها مرتين اهو. تيجي تعمل فيها انتيريور بتبص على عينه وما تسالوش. بعد اذنك ما تغلطش الغلطه الشنيعه اللي انا لسه غلطتها دلوقتي دي. تمام تمام. خلصنا من التندرنس. تعالى على بعد كده خلاص بقى انا عاوز اعمل تي في اف. طيب ماشي لو سمحت قول 4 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 قلت لك في راسك 4 4 4 4 4 4 4 4 لف وربع ايدك 4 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 4. تمام. يبقى انا اولا علقت على التركيه نوتراليز ساين تركيه السنترال نوتراكيال تاج. تقول لها تقيس الديستانس عشان برضه هنستعمل تقيس الديستانس وتقول له الديستانس 3 فينجرز. تمام. او هي تبقى كام فينجر يعني الفينجرز اللي تقولها نو تندرنس تي في اف بايلاترال جنرالايزد ديمينيشد تي في اف. تزيد لو سمحت خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. ارفع ايدك خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. لف وربع ايدك خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. تمام. خلاص انا خلصت دول مع بعض في خد نفس دي. بقول لي بقى في لو انا حاسس بقى ويزس يبقى هنا في بايلاترال جنرالايزد بالبابل ويزس ويز ديكريزد اكسبانشن. انا كده خلصت البتاع. شفت كل واحده خلصت هي الحاجه الوحيده اللي انا غلطت فيها قدامك اللي هي ايه ان انا لما جيت على الانتيريور بتاعه سالته. لا المفروض ما تسالوش. طب بص بس. طيب خلصنا من الباربيشن. طيب بعد كده الايه خلينا في الايه في الاستوركيشن عشان بما كده اسمه رسمي. طيب انا عاوز اسمع. تمام. السماعه بتاعتك خلاص وانت في السماعه بتاعتين اكيد بتستخدموها ازاي يعني. طيب اول حاجه بالسماعه انا عاوز اعلق على الاير انتري دخول وخروج الهواء عامل ازاي. البريث ساوند فوكال ريزونانس ويزيس. تمام. بص يا عم الاير انتري. تمام. الاير انتري انت عشان تعمل له كده اكزامينشن او بتاع اول حاجه الاير انا عاوز اعمل حاجه الاير انتري. تمام تمام. يبقى انا هنا نفس الكلام عاوز اقول له خد نفس. تمام. باي ذا واي عشان تبقى عارف انت الاسكارتيشن كله انت بتعمله في حاجه واحده مش مثلا زي ما كنا في البروبيشن مره اقول له خد نفس وقول 4 4. تمام. انت هنا بتعمله على مرتين. مره ثانيه بتقول له خد نفس بتعلق على كل حاجه. تمام. ومره ثانيه تقول له قول 4 4. طب هدي اول حاجه انا عاوز اعلق على الاير انتري. قلت لك دلوقتي قلت لك في اول محاضره ان الازمه والسي او بي دي ماشي دي اوبستراكتيف لانج ديزيز. قلت لك رسمتها لك كده قلت لك بيحصل اوبستراكشن يبقى دخول الهواء هيبقى ريديوست مش زي الناس الطبيعيه لان هنا في اوبستراكشن صح؟ تمام. حتى انا كاتبها لك ريديوست اير فلو في الازمه والسي او دي. يبقى انت لما تيجي تسمع العيان انا هشرح لك كله ولا بنعمل اكزاميشن ازاي في الاخر. انا لما نيجي اعلق على الاير انتري ماشي هقول له ده في ريديوست اير انتري. تمام تمام. فكك من الريديوس كوندكشن فكك منها اللي هي ريديوست اير انتري. طيب الازمه ايه انا كاتب لك كومنت ريديوست اير انتري. طيب البريث ساوند يعني ايه بقى بريث ساوند؟ طيب بص يا عم تمام مش لازم بريث ساوند
بريس ساوند. بص يا باشا، هو اصلا ايه البريس ساوند؟ لو جبت كده السماعه وحطيتها على صدرك، هاتها كده، هات السماعه على اذنك وروح حطها على صدرك هنا في اي حته وتنفس، ماشي؟ وتعالى حطها على التراكيه وتنفس، او جربها على اي حاجه. الصوت اللي انت هتسمعه على صدرك غير الصوت بتاع التراكيه. ده هنا كده، ده هنا كده اسمه فيزيكولار بريثنج، اللي هو صوت الالفيولاي، ماشي؟ يبقى هنا الصوت اللي هتسمعه على التشيست نفسه، على التشيست، ماشي؟ اسمه فيزيكولار بريثنج، فيزيكولار بريث، تمام؟ لكن الصوت اللي على التراكيه اسمه برونكيال بريثنج. هو ايه الفرق؟ هي معلش انا هنا بقول لك ده صوت انت بتسمعه اللي هو بتاع دخول الهواء جوه الالفيولاي، دخول الهواء هنا كده وخروجه. لكن البرونكيال ده التراكيه، هي التراكيه عباره عن تيوب، كانها تيوب، يعني خروج الهواء هنا كده. الدخله دي غير الدخله دي، هنا اللي لازم يخش في الالفيولاي بيبقى ليه كرايتيريا معينه. طيب بيبقى ليه كرايتيريا اللي عامله ازاي؟ فيزيكولار بريثنج، انت بتقول له خد نفس، بص الانسبيريشن، الاكسبيريشن عامل ازاي؟ بص كده انسبيريشن، تمام؟ اهو انسبيريشن ده الايه؟ الفيزيكولار بريثنج طبيعي. بعد كده انسبيريشن، ده اكسبيريشن. طب لاحظت ايه؟ انا لاحظت الانسبيريشن ماشي اكبر من الاكسبيريشن في الوقت طبيعي. انت لما تيجي تتنفس تلاقي اصلا دخول الهواء عمليه اكتف، فبتعمل خد معايا كده، انهي اسرع؟ خروج الهواء كانك بتنفخ بالونه. انت لما تيجي تنفخ بالونه بتاخد وقت كتير على ما تملاها، سيب صباعك البالونه هتفضي في ثواني. هي نفس الكلام، هو ده فكره الفيزيكولار بريثنج. الانسبيريشن بقى اطول من الاكسبيريشن ومفيش جاب في النص، تدخل كده اهو، تمام؟ ده النورمال فيزيكولار بريثنج. طيب البرونكيال بريثنج، لا البرونكيال بريثنج مش كده خالص بقى. ايه ده؟ دخوله وخروجه في هواء، تمام؟ ما بيلفش اللف اللي جوه، فبيبقى كده البرونكيال بريثنج بعمل كده بالظبط. الانسبيريشن قد الاكسبيريشن وداخل في تيوب وخارج منها. السلام عليكم وعليكم السلام. والله يسكمها كده، السلام عليكم. ده الانسبيريشن وده الاكسبيريشن، الاثنين قد بعض، وفي النص جاب، في جاب في حته فاضيه كده في النص ما بتسمعش فيها حاجه، تمام؟ اللي هو ايه؟ السلام عليكم وعليكم السلام. ايوه والله العظيم تسكمها كده، التسكيمه دي لسه جايه بالي دلوقتي. السلام عليكم وعليكم السلام، ده البرونكيال بريثنج. لكن هنا عادي كانك بتاخد نفسك عادي خالص. ده التسكيمه لو انت عاوز تبقى فاهم احنا بنتكلم في ايه، عشان انا في اكيد في ناس فيكم مش هتفهم، مش هتعرف تطبق الحاجات دي الا لما تكون فاهمه. فسوري لو انا طولت في الفيديوهات، بس حبيت افهمكم كل حاجه. باي ذا واي اللي انا بعمله ده اكزامينشن تشيست، هو بتاع سنه خامسه برضه، يعني ده هيبقى بتاع اي تشيست، مش لازم اطفال بس، تمام؟ فعرفنا يعني ايه برونكيال، وعرفنا يعني ايه فيزيكال. طيب يبقى ده النورمال، ماشي؟ ده النورمال اللي انا اسمعه على التشيست، وده النورمال اللي اسمعه على التراكيه. لو انا سمعت برونكيال هنا يبقى حصل هنا مشكله. يعني انت لو جيت دلوقتي حطيت على واحد تشيست على هنا كده وسمعت برونكيال بريثنج، تمام؟ لو انت سمعته هنا يبقى هنا في مشكله، يبقى هنا كده حصل هنا كده اوبستراكشن، دي كده بقت مسدوده خالص. اهي لما دي تتسد خالص كده، اللي هي الالفيولاي اصلا اللي هي مسؤوله عن الفيزيكولار بريثنج، اتسدت خالص، الهواء بقى هو داخل هيخش اهو، هيخش السلام عليكم وعليكم السلام، دخل وخرج زي دي بالظبط، كانها بقت تيوب، تمام؟ فالامراض اللي بيحصل فيها مشكله في الفيزيكولار بتتقفل ويخرج على طول، يبقى ايه ساعتها؟ يعمل ايه؟ برونكيال بريثنج. بص في الورق هتلاقيني كاتب لك البرونكيال بريثنج، تمام؟ بيحصل مع 3 حاجات. ايه ال3 حاجات اللي يقفلوا الالفيولاي؟ كونسوليديشن، كولابس، كافيتي. ممكن هو الدكتور يسالك يقول لك هو ايه الحاجات اللي تعمل لي برونكيال بريثنج؟ ما احط اسمع برونكيال بريثنج 3 سي. اي حاجه هتقفل الالفيولاي. كونسوليديشن، تمام؟ يعني اتحضرت، كولابس، كافيتي. كونسوليديشن، كولابس، كافيتي، 3 سي. او يا عم قول 2 بس، يعني قول كونسوليديشن او كولابس، تمام؟ طيب الفيزيكولار بريثنج بقى ده النورمال. تعالى بقى في عيان الازمه بتاعك بقى، ماشي؟ انا هنا بسالك، انا بس فهمتك الدنيا عامله ازاي. بقول لك بقى ممكن يسال الدكتور يقول لك انا امتى اسمع برونكيال بريثنج على التشيست؟ طيب السؤال تعالى بقى نتكلم على الازمه بتاعتك. الازمه انا قلت لك في اوبستراكشن، ده النورمال، ماشي؟ طيب قلت لك في اوبستراكشن، الاوبستراكشن ده قلت لك دخول الهواء بيبقى اكتف، والعضلات بتاعتك بتساعدك ان انت تدخل هواء، بس وانت خارج مفيش عضلات، فمعناها ان الهواء هياخد وقت اكتر عشان يخرج، ما هي عمليه باسف وبيخرج من حته ضيقه، فبراحتنا بقى خالص، احنا مفيش حاجه بتزقنا من ورا. لكن وانت في الاكتف انسبيريشن
وانت بتستنشق العضلات بتاعت جسمك بتاعت صدرك وبطنك بتزق الهواء بتدخله بالعافيه، فاهمني؟ طيب فانا هنا تعالى بقى نرسم بقى، تعالى نرسم تعالى هنا نرسمها الانسبيريشن بتاع الازمه بقى في حاله الازمه. ماشي، بص بقى عامل ازاي الانسبيريشن اهو، تمام، with prolonged expiration. بص expiration، وحتى كمان ما بقاش ستريت. شوف هنا كان ستريت ازاي على طول. لا هنا بقى بص هنا بقى ازاي كده. بس برضه ستيل فيزيكولار، هو لسه فيزيكولار زي ما هو، ان هنا مفيش جاب. تمام. يبقى هنا الكون بتاع الازمه هو فيزيكولار عادي خالص. ما هي دي، ما هو طول ما دي سليمه يا باشا، بص طول ما دي سليمه، الالفيولات بتاعتك سليمه، ما حصلش فيها كولابس ولا كونسوليديشن ان هي بقى فيها انفلاميشن واتحجرت، يبقى ستيل فيزيكولار زي ما هو. طول ما دي سليمه يبقى هو ستيل فيزيكولار. انا في الازمه انا بقول لك في اوبستراكشن حصل هنا، يعني دي سليمه. بص بقى الفهم بيبقى حلو في الحتت دي، يعني ستيل دي سليمه وهنا في اوبستراكشن بس، يبقى تقول لي ان هو بقى فيزيكولار عادي خالص، يبقى انا هتكلم ان هو فيزيكولار. بس اللي ازود عليه في عين الازمه ان هو بقى ايه، برولونجد اكسبيريشن اهو من الرسمه قدام، فيزيكولار بريثنج ويز برولونجد اكسبيريشن. تمام. طيب ماشي. طيب يعني ايه الفوكال ريزونانس؟ ماشي، تعالى بقى نمسح الكلام ده، انا هعمل كله وهقول لك التكنيك اللي نعمله ازاي في الاخر. تعالى نتكلم عن الفوكال ريزونانس. فاكر من شويه انا قلت لك يعني ايه تي في اف؟ قلت لك حط ايدك هنا قول 4 4 4 4 4 4 4 الكلام ده. تمام. لو انت بقى حطيت السماعه وقلت له قول 4 4 4 4 هتسمعها برضه. هي الفكره، هو التي في اف هي البالبيشن بتاع التحرك التي في اف، البالبيشن بتاع الايه، الفايبريشن بتاع الفوكال كوردز. طيب لكن اسمه ايه الفوكال ريزونانس؟ تمام، الفي ار الفوكال ريزونانس هو ان انت تسمع الفايبريشنز دي. يعني انت بتقول قول 4 4 حط ايدك تسمعها اسمها تي في اف، تحط ايدك تحسها اسمها تي في اف، حطيت السماعه بقى اسمها فوكال ريزونانس. يبقى هي نفسها بالظبط، حتى التكنيك يعني التكنيك هو ده بالظبط. حتى هتلاقي التعريف اللي انا كاتبه لك، انت بتحس الفايبريشن بتاع الفوكال كورس بس بتسمعه بالسماعه. هي في ار فوكال ريزونانس. تعالى بقى نخلص من الاكزامينشن بتاعها، تلبس السماعه بتاعتك، حط بقى على نفس الارياز، قول 4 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 ارفع ايدك فوق راسك 4 4 4 4 4 4 4 4 لف واقعد ربع ايدك 4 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 4. تمام. الكومنت على الفي ار اي بايلاترال جنرالايزد ديمينشد في ار، لان دي حاله ازمه. وفهمنا بقى ليه ديمينشد، عشان صدره مليان هواء. هي زي التي في اف بالظبط، نفس كل اللي انا شرحته فيه. بس الفي ار انت بتحط السماعه تسمع. تمام. خلصنا من الايه، من حوار الفي ار والفوكال ريزونانس. بعد كده ويزس، وانا مش فاكر اسمها ويزس، هي احنا كنا لسه سامعينها من شويه، نفس الكلام. تحط السماعه ماشي. شوف بس انا شايف حاجه زياده. تمام. الويزس طب تعالى بقى نعرف بس تعريف الويزس بيقول لك ايه برضه، عشان ممكن تسال فيها. كونتينوس ميوزيكال ساوند، ان الويزس دي ما بتبقاش يعني، لا ده بيبقى صوت كونتينوس وانت بتسمعه كده. مش عارف اعمله لك. صوت ويز تعريفه هو كونتينوس ميوزيكال ساوند. طيب نفس الكلام، عرفنا ان الويز دي انا كده بقول لك نتيجه ايه، برونكال اوبستراكشن، في اوبستراكشن. طيب وكاتب لك انا الاوبستراكشن بيحصل في عيان الازمه ليه. طيب نفس الكلام، انا عاوز اعمل الاكزامينشن بتاع الويزس. فاكر بحط ايدي عليه واقول له اعمل ايه، خد نفس. نفس الكلام، حط السماعه هنا، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس، ارفع ايدك فوق راسك، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس، لف وربع ايدك، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. التعيين بتاعك ايه يا ابني؟ في جنرالايزد بايلاترال ويزس. سمع ايه؟ جنرالايزد بايلاترال ويزس. يجي الدكتور يقول لك خلاص خلص، يعني دول اللي احنا لسه عاملين في البالبيشن، هم بتوع البالبيشن بالظبط، بس الفرق ان انا بحط السماعه. تمام. يجي الدكتور يقول لك اسمه ايه؟ يقول لك طب ايه انواع الويزس اللي انت تعرفها؟ ده سؤال اتسال لحد السنه اللي فاتت عندنا، عشان كده انا كاتبه. انواع الويزس في منها نوعين، في حاجه اسمها سيبيلانت وسونورس. سيبيلانت ده صوت اللي هو ايه، زي ما انا كاتب لك كده هاي بيتش ساوند، زي صوت البنات كده، بس صوت ايه، مسرسع شويه. معلش مش قصدي حاجه يعني، ما زي صوت الرجاله بس تخين عادي يعني. تمام. لكن سونورس ده بيبقى تخين شويه، اللي هو لو بيتش ساوند. فانا فاكر ان حد الدكتور سالتها هو ايه انواع الويزس اللي تعرفيها، لان انت ما عرفتش. ماشي. تمام. هو سيبيلانت وسونورس. طيب السيبلنت تقول لك طب ايه الفرق ما بينهم؟ نقول له السيبلنت ده بيبقى هاي بيتش ساوند،
ماشي، وبيبقى بيتسمع ديستال بيتسمع في الديستال برونكاي. لكن السونورس بيتسمع لا، ده بيبقى لو بيتش ساوند صوت تخين وبيتسمع قريب هنا كده، بيتسمع في البروكسيمال او السنترال برونكاي. تمام. فين يبقى ده تسمع فين؟ بيست على الاكزيلا، ما دي ابعد حته اهي في التشست ماشي، لكن دي تسمع هنا في الايه، في السنترال. طيب في عيان الازمه وخاصه في الاطفال بتسمع السيبلنت. يبقى الويزس هنا لو قلت لك ايه التايب اللي انت سامعه؟ سيبلنت. تمام. او انت بقى لو انت عاوز بقى حافظ الحته دي صممها، اقول لها انا سامع سيبلنت ويزس، فيبقى انت كده بتجرها ان هي تسالك تقول لك طب هو اصلا ايه نوع الويزس الثاني وايه الفرق ما بينهم، لو انت عاوزها تجرك للحته دي. طيب عرفنا الايه الويز. زي ما قلت لك الويز برضه انت لما بتيجي تقول لها جنرالايز بلاترال ويز ماشي، تقول لها بتبقى مور ويز اكسبيريشن. لكن الويز في الازمه بتبقى مور ويز اكسبيريشن. الكومنت اللي انا كاتبه لك تقول له كح وانت بتسمع برضه، تقول له كح هيكح، تقول له دوت تشينج باي كف. يعني انت لو سمعت زي ما قلت لك سمعت كل الاماكن ماشي، وانت في النص مثلا كده قول له كح ماشي، وانت في النص كده قول له كح وكمل عادي خالص في النص بس ماشي، في النص. يعني انت سمعت مثلا انتيريور قول له عايزك ممكن تكح كده وكمل اسمع. يعني دي حته من التمثيليه بقى. واللي في الضهر نوت تشينج باي كف، عشان تقول الكلمه دي نوت تشينج باي الويز دي ما بتتغيرش بالكف. تمام. ماشي. ايه تاني؟ تعالى بقى نعمل الايه نعمل الاكزامينشن بقى كل مره ماشي. انا عاوز اعلق على 4 حاجات: اير انتري، بريث ساوند، في ار. تمام. الثلاثه دول اللي هو الاير انتري والبريث ساوند والويزس، الثلاثه بعملهم بحركه واحده، ان انا بقول له خد نفس، هخلص خد نفس وعلق على الثلاثه. بص عامل ايه؟ اعمل لي يا ابني اعمل سكارتيتي للتشيست. تمام. دخلت بالسماعه بتاعتي، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. ممكن تكح ماشي، ارفع ايدك فوق راسك، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. لف بعد اذنك اقعد وربع ايدك، خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس خد نفس. خلصت؟ اقول له يا دكتور في جنرالايزد ريدكشن في الاير انتري، جنرالايزد بايلاترال ريدكشن اير انتري with vesicular breathing with prolonged expiration with في ايه تبقى هنا في اسمه ايه generalized bilateral wheezes not changed by cough. انا قلت له كح، وبتبقى mainly expiratory، وغالبا بتبقى sibilant. طيب sibilant طيب بالتكنيك الواحد ده بتقول الثلاث كومنت على الثلاث حاجات دول. تمام. طيب الرابعه دي بقى بتعمل من الاول بقى بتقول 4 تقول له ايه؟ في جنرالايزد بايلاترال ديمينيشد ديكريز في التي في اف، في الفوكال ريزونانس اللي اسمها فوكال ريزونانس. خلصت الاوسكالتيشن بتاع الجسم تاني ولا ايه؟ هي مرتين، مره بتسمع تقول له خد نفس وتعلق على الثلاثه دول، وانت حافظ الكومنت انا كاتبه لك، في الاخر هتلاقي جمع لك الكومنت كله على بعضه عشان تبقى حافظه. ايه الانتري بقول جنرالايز، بس خلي بالك بتقول حاجه جنرالايز بايلاترال. اي حاجه في الازمه عندك جنرالايز بايلاترال، سامع ويزس، حاسس ويزس، ديكريز التي بي اف جنرالايز بايلاترال، البريث ساوند جنرالايز بايلاترال، الاير انتري جنرالايز بايلاترال. اي حاجه هتقولها كلها بلاها جنرالايز بايلاترال عشان نتكلم في حاجه سيستم. تمام. طيب خلي بالك انت لو ما قلتلوش خد كح وقلت نوت تشينج باي كف، الدكتور هيسالك يقول لك وانت عرفت ازاي نوت تشينج باي كف وانت قلت له كح؟ شكلك وحش قوي يعني. طيب خلصنا. ماشي. فكك من الحاجات الزياده، بقول الرب والكريمتيشنز الحاجات دي، في حاجات عند في سنه 5 ان شاء الله نبقى ايه نتعرض ليها بقى لما تاخد يعني كونسوليديشن وحوارات كده ثانيه وابسس والكلام ده. طيب هنوقف بس عشان الاذان ونرجع تاني بعد.